بس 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 بس. يا نهار ابيض عليكم، يا نهار ابيض على دي عركه. عركه جامده. كل ده عشان ايه؟ مرمطت نفسك عشان النونيات الجمال ده. لا خد بالك دي بتبخ لا ده بتبخ، ده خايفين خايفين. دي بتبخ رخرة. لا بس كانوا هيزوا ريكس اذيه جامده. لا ودي مشتركه في المعركه. شوف بتدافع عنهم ازاي. شوف واخداهم وراها في حاله توتر. هديهم مفيش انا نفسي متوتر. خبر ابيض على العركه. خدها في حضنك، في حضنك، ما تخافيش عليه. بس خلاص.